الوقت قاسي وانت يا عبد السلام هندي وعمرك راح وسط المملكة، وموظف ومسكين وتحب النظام وما عندك الا السيكل اللي تملكه، واهم حاجة فيك ما تاكل حرام، اللي تحس فيه الشبهة تتركه يتيم، وتصلي الفجر خلف الإمام، وابوك مات ببورما في معركة، وقلت كيف الحال جاوبني تمام مرتاح إلى المسلك اللي يسلكه، أقصى طموحه يوم في البيت الحرام يقضي بها فرضه ويقضي منسكه، وحنا نحب النوم ونحب الكلام، النفط خلانا قليلين بركة، ما عندنا غير السوالف في الدوام، فلان ما بخير وفلانة اتركه، ما ندري ان عيون ربي ما تنام، سبحانه اللي كل شيء يدركه، قلوبنا اكبر منك يا بيض النعام، واخبارنا وافكارنا مستهلكه، نهتم في التجار كل الاهتمام اللي تفرنك بالدراهم فرنكه، ما نحترم من يستحق الاحترام، كل يخاف من الفقر لا يفركه، ولو الفقر يذبح ذبح عبد السلام ما عنده الا السيكل اللي يملك، ولو الفقر يذبح ذبح عبد السلام ما عنده الا السيكل اللي يملك.